السلام عليكم، معكم الفنانة شهرزاد من الديار البلجيكية. أنا فنانة مغربية موجودة في بلجيكا، عندي الفرقة الموسيقية ديالي، كنقيموا الأعراس في الديار البلجيكية. هذه تبارك الله 30 عام دابا. أنا من المغرب، من مدينة طنجة. يعني الخلق ديالي كان في طنجة، في مدينة طنجة. وعشت في مدينة تطوان، يعني عندي علاقة طيبة مع الناس ديال تطوان، لأن الأم ديالي تطوانية والأب ديالي كان ريفي من تمسامان. بالحق أنا خلقت في طنجة وطلعت من هنايا، عملت المشوار ديالي الفني. فأنا كنحيي الجالية المغربية اللي موجودة كاملة في أوروبا، سواء في مدينة بروكسل بلجيكا أو فرنسا، ناس هولندا، ناس الألمان، ناس إسبانيا. تحياتي للجميع، تحية للجالية المغربية اللي كاينة موجودة في أوروبا. جيت سعيدة بالدعوات اللي كيجوني، باش نقيم بالتنشيط ديال الأعراس وديال الحفلات، سواء هنا في بلجيكا، في هولندا، في ألمانيا، في إسبانيا. كاين الناس اللي تبارك الله اتصلوا بيا من الدنمارك، من la Suisse. أنا جيت سعيدة بهاد النجاح اللي وصلت ليه. ما تنساوش أن الإنسان راه ما كيجيش يعمل السمية directement، بالحق السمية راه الإنسان خصو يكافح ويجاهد عليها، وبالتواضع ديالنا وبالاعتراف ديال الجميل عاود ديال الناس اللي كانوا في l'époque ملي كنا باقيين صغارين، خدينا من عندهم بزاف د الحاجات، من ناحية الثقافة، من ناحية ديال المعاملة، من ناحية ديال الآداب، لأن الفنان قبل ما يكون فنان دابا خصو يكون مؤدب ومصواب، ويكون إنساني لأي حاجة، وعاد فوق من هذا الشيء يكون متواضع، لأن المقبرة ديال الفنان هي الغرور، والإنسان ملي كيتصغر ما كيوصلش، سبحان الله. لا، أنا بالنسبة لي أنا ملي جيت من هنايا، puisque أنا واحد السيدة اللي كتنتمي من العائلة فنية نقولوا soi-disant، لأن كان الوالد ديالي حتى هو عاشق في الفن، واخا ما كانش بالحق كنا دايما عندنا ديك السبت كي كانوا كيتجمعوا، كنا كتعرف الأصالة المغربية، وبديك الوقت كانوا العائلات باقي كيتجمعوا مع بعضياتهم، باقي كاين لا تيك توك، كان التواصل الاجتماعي، ديك ال samedi كيتلاقاو مع بعضياتهم، كيجلسوا بالضربوا، كيعملوا العشاء عند هذا. سبحان الله أنا كبرت في ديك الجو هذاك. ملي جيت هنايا لبروكسل، أول مجيه ديالي، نتوما كتعرفوا الانسان ملي كيخرج كخصو يعمل اي حاجه باش يوصل. alors كيف مشينا تلاقينا مع ناس فنانين كبار، كاين اللي ماتوا، كاين اللي باقي عايشين، اللي مات الله يرحمه، واللي باقي عايش الله يطول في العمر. دوزنا معاهم وقيته مزيونه، وتعلمنا منهم واستفدنا منهم بزاف د الحاجات، والحمد لله. لهاد الساعة هذه اللهم لك الحمد. بالنسبة للمهاجرين اللي هنايا حنايا كاملين، وبالنسبة للفنانين ما شاء الله عليهم، خصنا نحاولوا أننا نحتفظوا على التراث المغربي الأصيل، ونبقاو في le thème ديالنا، ما نخرجوش على ال thème ديالنا، لأن الأغنية المغربية مشهورة الحمد لله في العالم بأسره، ومحبوبة وعاطية واحد الصدى. Incroyable والحمد لله. بالنسبة لي كيعجبني بزاف الاندلسي ولا لالي اللي معروفين حنايا بها طنجه والناس تطوان، والتراث المغربي الاصيل يعني كيبقى دايما في القمه، وزيد على الشرقي وشوية شعبي وشويه، وحنا ماشيين على حسب الوقت. دابا الوقت ديالنا انت كتعرف، اذا ما عملتيش شي شوية الشعبي وشوية الراي وشوية كذا، يعني خصنا ضروري نوعوا. واخا يعني الاصالة ديالنا بقات دايما بديك لا لالي والاندلسي، فهمتيني، يعني التراث المغربي الاصيل ما نقدروش نكونوا مع هذه الجالية اللي كاينه دابا في هذه الساعه، لان دابا وصلنا لواحد الوقت اللي خصنا نمشيو على حساب الوقت اللي قالوا، على حساب la jeunesse. انا كنستمتع وهي ملي كنمشي بحال مثلا دابا انا العرس وكندخل وكنجبر ديك الوالدين حضارين معايا، وملي كنعمل ديك الطريف الاندلسي اولا كنخرج ديك العروسة بالحرم على حقه وطريقه، كنشوف الفرحة في عينهم، وهذيك هي الفرحة ديالي الكبيره، لان كنحس بديك الناس كندخل عليهم واحد la joie، واحد الفرحه، وكنحسهم انهم في بلادهم. هذه هي الفرحة ديالي الكبيره. يعني بالنسبة للفنانه اللي مرتبطة بهم، انا كفنانين كيعجبني بزاف شقاره الله يرحمه، نعيمه سامح الله يرحمها برحمته الواسعة في هذا النهار، عبد الهادي بالخياط، الدكالي، لطيفة رأفت، يعني اسماء المنور. انا هاد الناس هادو كاين بزاف، يعني هاد الفنانين اللي ما نقدرش نذكر اسمهم كاملين، تبارك الله عليهم جميعا. كيعجبني نغني الاغاني ديالهم، اغاني ايام الزمن الجميل، ايام الزمن الجميل، اغاني ايام الزمن الجميل. وخلص الشرقي عاود حتى هو بالنسبة للفنانين جورج وسوف، حسين جسمي، راغب علامه، يعني كاع هاد الفنانين، شيرين، ورده، ام كلثوم، يعني هاد الفنانة هادو كاملين ما شاء الله عليهم، والفن ديالهم عمره ما غادي يموت. الطرب والغناء هنا. انا الرسالة اللي خصني نوجه يعني لهذا الجيل اللي طالع دابا انه يحافظ على التراث المغربي الاصيل، ما ننساوش ديك الاندلسي ديالنا، لالي، الخرجات ديال العروسة، يعني شي حاجة يعني مقدسة غادي تبقى عندك، الحرم يا رسول الله، على الحج عبد السلام، فهمتيني، يعني اندلسي، يعني الحاجات اللي هما ما خصهمش يتنساو، يحافظوا على التراث المغربية الاصيلة، يعني اللي كانت من جدودنا حتى يومنا هذا. دينا كنفتقدوها شوية، وبدا الانسان كيطفل على واحد المهنة اللي ما هياش ديالو وما هياش يعني في bon الانسان ماشي، احنا ما غادي نقولوش جينا وطيحنا من السماء اننا خلقنا معلمين، الانسان كيتعلم. عيش انه رحم الله لمن عمل عملا واتقنه، ولو في اي حاجة في اي domaine، الله يسمح لنا جميعا. بالحق الانسان خصو يعني يحاول انه يجتهد ويمشي في ال niveau. وبهذه المناسبة هذه غادي نهدي للجمهور ديالي هذا المقطع هذا الموسيقي اللي كيطلبوا مني بزاف بزاف الناس العراسات ملي كيجيو لعندي. حبك القمر بكمالو بكمالو بكمالو، شدك في النجوم لا مالو، حبك القمر بكمالو بكمالو بكمالو، شدك في النجوم لا مالو. تحية لناس طنجة وناس تطوان، à la prochaine ان شاء الله. واحلى تحية من الصحافة ديالنا. كنوجه واحد التحية كبيرة للبوغاز نيوز، الصحافة اللي جاتنا عنا حتى لبروكسل وتحتنا الفرصة باش تلاقيناهم، ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم، و bonne continuation. تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي ليصلكم كل جديد.